بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيك يا حاجة عاملة ايه؟ انت اسمك ايه؟ ازيك يا ام عيسى عاملة ايه؟ ده المحل بتاعك ده؟ بتبيعي ايه؟ الله جميلة. طرحه بره ب 35 ابيعها ب 25. علي صوتك شوية. اي طرحه بره ب 35 ابيعها ب 25. بتبيعها ب 25. الطرح دي جميلة وريها لي كده. ساده نقرش اي حاجه حلو والله. ب 25؟ 25. طب حلو والله. معانا ساده اهو كريب سادة والوانات ب 25. بصوا يا جماعة 35 ب 25 او ب 35 بره، هنا عندها ب 25 الطرحة. في ب 15 جنيه برضه معانا غالي بكام؟ 15 جنيه اهو. وده ب 15. الله دي بكام الطرحه دي؟ 15 جنيه. ب 15 جنيه يا جماعه الطرحه. برضه الكريب الانضف منها. والكريب ب 15 جنيه شايفين؟ هي بص مجموعه كويسه بس الله. عندك حاجات مستعمله ايه بتاعت بسكوت اهي. دي كام الفستان ده؟ لا والله مش هتفرق ما بدقش. طب حلو. والحاجات دي عندك يعني اللي يجي ما بت. طيب ماشي. ولا كبير ولا ايه؟ هي؟ وريني عندك وانا معايا. ايوه يا ام عيسى، انت عندك فساتين اهو بتبيعيها اهي. قولي لي الشارع ده اسمه ايه؟ اسمه منصور الهلباوي. علي صوتك شويه. شارع الحريه. منصور الهلباوي من شارع الحريه من احمد زكي. منصور الهلباوي من احمد متفرع من الحريه. الحريه من احمد زكي. طيب عشان يا جماعه لو جيتوا هنا المحل اهو، والطرح رخيصه جدا. 25 ب 25 وب 15. الطرح ب 25 وب 15 شايفين؟ وعندها فساتين فرح حلوه مستعمله. عندها فساتين فرح مستعمله شايفين يا جماعه؟ وبتخيط وبتصلح اي حد تصليحات، بناطيل جينز تتاثر تتضيق، كل حاجه عندها. وعندي فساتين صغيره اطفال. وعندها فساتين صغيره ملايات. تعالوا اطفال. اتفضلوا جوه. وعندها ملايات اهي. عندها ملايات اهي. بتخيط ملايات للي عايزها اهو. وقماشات كل حاجه عندها اهو. وعندها حاجات مستعمله اهي، اللي عايز هدوم مستعمله اهو. حاجه ب 10 ب 5 حاجات وتقول لك اللي عايز كمان ببلاش هديله. شفت قد ايه ست كريمه؟ وعندي قماش بالمتر برضه. وعندها قماشات، اللي عايز قماشات بالمتر. وهي القماشه اهي. القماشه اهو. القماشه اهو. عندها كل القماشات اهو. وعندها حاجات مستعمله يا جماعه اهي. اهي عندها ملايات اهي. استنى اوريهم الملايات. بصوا الملايات اهي، وهدوم مستعمله، كل حاجه موجوده عندها. وعندها بلاستيكات وعندها كذا، كل حاجه موجوده شايفين اهي. دي ست كده طيبه وما بترجعش حد. اللي عنده حاجه بتديله. بتدي كل حاجه ما بترجعش. بتقولي اللي يجي لي بفلوس اديله، من غير فلوس اديله، كل حاجه. اتكلمي انت بقى، قولي لهم بقى. والله الناس عارفاني هنا في شارع الصلاة عليا. انا اي حد بيجي لي ما بكسفوش. لو معوش كمان بجيب. لما يجي حد يصلح عندها المكانتها اهي. لما يجي حد يصلح عندها حاجه. على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. واخده البركه من سيدنا محمد، واحنا من امه اسلاميه عارفين. تيجي تصلح حاجه تديها 10 تديها 5، ما بتقولهمش حاجه. اللي انتوا عايزين تجيبوه تجيبوه. ولو عايزين تركيب زراير اي حاجه، عندها زراير، عندها شنط، كل حاجه موجوده عندها. انا ام عيسى. كل حاجه. اسمها ام عيسى. شارع الحريه. من احمد زكي. تاني شارع من احمد زكي. ايوه متفرع من الحريه. اسمه منصور الهلباوي. ام عيسى جنب الدكتور شريف. ايوه جنب. عارفين انتوا الدكتور شريف في حدائق المعادي هنا كله عارفه. هي جنب الدكتور شريف. استكتوك اي كل حاجه انتوا عايزينها موجوده عندها. كل حاجه موجوده عندها. كل من ابره للصاروخ عندها كل حاجه. كل حاجه. والبصوا العبايات دي كل حاجه حاجات جديده وحاجات مستعمله. بصوا اهو شايفين؟ حاجات جديده وحاجات مستعمله وكل حاجه. كل حاجه. صورت كل حاجه. واللي عنده حاجه يجيبها لي يعملها له ببلاش. وتقول لك اللي عنده عايز يصلح حاجه تصليحات، اللي بيدي لها حاجه بتعملها له، ما بتقولوش لا، باقل الفلوس والله وباقل التكاليف. شايفين؟ ما هي ست بسيطه على قدها وما بتمشيش حد، بتعمل كل حاجه. او لا ام عيسى ايه 10 جنيه و5 جنيه تقول لي بصي ربنا بيبارك في القليل. الحمد لله. بتقول انا راضيه، اللي ربنا يديهولي انا راضيه. شوفوا ست جميله اهي وحلوه اهي. ربنا يبارك لك يا حاجه، ربنا يكرمك. ماشي ربنا يبارك لك والله ان شاء الله ان شاء الله. ايوه يا حاجه الطرح اللي فوق دي بكام الواحده؟ من 35 ببيعها ب 25. ب 25؟ واللي بيجي لي على 20 ماشي، واللي بيجي لي بالقسط ماشي. شايفين؟ كل الالوان. حتى اللي معهوش فلوس ويقول لها اديكي الطرحه حقها على مرتين ثلاثه، تقول له خد. اقول لها يا ستي انت تعرفيهم؟ تقول لي يا ستي سيبها على الله، اللي فيها ربنا ما بتغرقش. بتدي اللي هو عايزه. شايفين الطرح؟
ب 15 وب 25 واللي عايز حاجه بتديه. انا بعمل خصم اي حد اللي ياخد طرحتين تديله طرحه كمان هديه. بعرفه شايفين يا بديله جماعه؟ ليست. شايفين الست الجميله دي كل حاجه والله بتبيعها مش هقول لكم ازاي. ودي فساتين اهي، فساتين سكات يعني مستعمله، حلو استعمال خفيف. اللي عايز يشتري، عايز يأجر تأجير، عايز يأجر، عايز يصلح، كل حاجه عندها، كل حاجه اهي. هدوم اهي، ودي الطرح اهي. بصوا الست، بصوا قماش عندها، وبتخيط ملايات وبتخيط ازالات وكل حاجه، ما بتقولش لحد لا خالص. ست جميله جميله جميله، ربنا يبارك لك يا رب، ربنا يبارك لك. طالما انت بتاخدي ربنا وبتقولي كل حاجه وبتعذري الناس في الغلا اللي احنا فيه ده، ربنا هيبارك لك والله، والله ربنا هيبارك لك يا رب. اي حد مسيحي مسلم عندي عيال. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله. بتعملي التصليح الجلابيه بكام؟ اللي يعني لو عبايه سمراء وعايزه تتاثر اكتر حاجه 10 جنيه و5 جنيه. شفتوا يا جماعه؟ 10 جنيه و5 جنيه، في حاجه ب 10 جنيه و5 جنيه. ست جميله قوي قوي قوي. يا رب يديك الصحه يا رب، ويبارك لك يا رب في حالك ومالك وعيالك يا رب.